هل تساءلت يوما عن معنى اسم ليبيا؟ هل تعلم أن اسم ليبيا من أقدم الأسماء الجغرافية في العالم؟ إليك معاني اسم ليبيا. المعنى الأول: الأصل الفرعوني المصري القديم. أقدم ذكر لاسم ليبيا جاء من المصريين القدامى، ففي النقوش الفرعونية التي تعود إلى الألفية الثانية قبل الميلاد استخدم اسم ريبو أو ليبو للإشارة إلى القبائل التي كانت تسكن غرب النيل، ومن هنا صارت كلمة ليبو تساوي ليبيا، المعنى أرض قبائل الليبو التي كانت تعيش غرب مصر القديمة. المعنى الثاني: الأصل الإغريقي اليوناني. عندما وصل الإغريق إلى شمال إفريقيا أطلقوا على كامل المنطقة غرب مصر اسم ليبي، وكانت بالنسبة لهم القارة الثالثة بعد أوروبا وآسيا، أي أن ليبيا كانت تعني ببساطة إفريقيا كلها في نظر الإغريق، المعنى القارة الإفريقية أو الأرض الغربية. المعنى الثالث: الأصل الروماني. عندما ورث الرومان المنطقة بعد الإغريق حافظوا على الاسم وأطلقوه على المقاطعة التي تضم برقة وطرابلس، فكانت تسمى إفريقيا الليبية أو ليبيا العليا والسفلى، المعنى إقليم شمال إفريقيا الغربي. المعنى الرابع وهو المعنى المحلي الجغرافي. في بعض المصادر العربية القديمة كان يقال إن ليبيا تعني الأرض الواسعة الممتدة بلا حدود أو بلاد الرمال والقبائل الحرة، المعنى أرض الصحراء والحرية والاتساع. من الفراعنة إلى الإغريق ومن الرومان إلى العرب تبدل شكل ليبيا، لكن اسمها ظل صامدا يحمل في طياته تاريخ شعب يعيش على أرض أقدم من الحضارة نفسها. ليبيا اسم ولد في المعابد الفرعونية وكبر في الأساطير اليونانية، ولا يزال اليوم رمزا لأرض تجمع بين البحر والرمال وبين الماضي والمستقبل. نلتقي إن شاء الله مع اسم دولة عربية أخرى.